الفيديو ده هنشرح فيه إن شاء الله الشيت الكهربية الجزء الأول. قبل ما نبدأ بحل مسائل الشيت عايزين نعرف إيه هو قانون كولوم. لو أنا عندي شحنتين، الشحنة الأولى هسميها Q1 والشحنة التانية هسميها Q2. المسافة بين الشحنتين دول هسميها R. بتتولد بين الشحنتين دول قوة اللي هي الفورس. الفورس دي ليها نوعين، ده اما ريبالشن يعني قوة تنافر او اتراكشن قوة تجاذب. طب احنا بنحدد نوع القوة على اساس ايه؟ على اساس نوع الشحنات. لو انا عندي Q1 و Q2 الاتنين موجبتين يبقى هتتولد بينهم قوة تنافر. طب الاتنين سالب برضه هتتولد بينهم قوة تنافر. طيب لو واحدة فيهم موجبة والتانية سالبة، في الحالة دي هتتولد بينهم قوة تجاذب. طيب الفورس مرموز لها بالرمز F. الفورس دي بتتناسب طردي مع حاصل ضرب الشحنتين، يعني حاصل ضرب Q1 في Q2. والإف دي برضو بتتناسب عكسي مع مربع المسافة، يعني بتتناسب عكسي مع 1 على الار تربيع. يبقى الإف القوة بتتناسب مع Q1 في Q2 على الار تربيع. عايزين نفك علامة التناسب دي لازم نحط ثابت. طب احنا هنحط ثابت اسمه ايه؟ هتبقى الاف بتساوي الكي اللي هو ثابت كولوم، ثابت التناسب، مضروب في Q1 مضروب في Q2 مقسوم على الار تربيع. طيب الكي دي قيمتها بكام؟ بتساوي 9 في 10 أس 9 نيوتن متر تربيع على الكولوم. السؤال الأول بيقول عندي two objects whose charges are 1 and 1 coulomb. عندي جسمين ليهم شحنات. الشحنة الأولى هسميها Q1. Q1 دي هو مديني قيمتها ب1 كولوم، ومديني الشحنة التانية للجسم التاني بسميها Q2. Q2 دي برضو عندي ب1 كولوم. أنا دلوقتي عندي قيمتين موجبتين، يبقى القوة اللي هتتولد بينهم قوة تنافر اللي هي ريبالشن. بعد كده قال لي R separated by 1 كيلومتر، دي معناها المسافة الفاصلة بينهم، احنا سميناها R. يبقى الR عندي 1 كيلومتر يعني 1000 متر. Find the magnitude of the force. عايز قيمة القوة اللي هتأثر بيها كل شحنة على التانية. طيب هو احنا ممكن نستخدم قانون كولوم علشان نجيب قيمة القوة دي. قانون كولوم كان بيقول ايه؟ F القوة اللي انا عايز احسبها كانت بتساوي الكي ثابت كولوم مضروب في قيمة الشحنة الأولانية اللي هي Q1 مضروب في قيمة الشحنة التانية اللي هي Q2 مقسوم على مربع المسافة بينهم اللي هي R تربيع. قيمة الكي احنا لسه قايلينها من شوية هي ثابت اللي هي 9 في 10 أس 9 مضروب في قيمة الشحنتين اللي هي 1 للشحنة الأولى و1 للشحنة التانية. مربع المسافة بينهم احنا قلنا المسافة بينهم 1 كيلو متر اللي هي 1000 متر. يبقى أنا عندي 1000 الكل تربيع. هتطلع لي قيمة الفورس هتبقى بتساوي 9000 نيوتن. 2 point charges 2 مايكرو كولوم سالب 5 مايكرو كولوم. أنا دلوقتي عندي الشحنتين، الشحنة الأولانية هسميها Q1. Q1 عندي دي بتساوي 2 مايكرو كولوم. الشحنة التانية هسميها Q2. Q2 دي بتساوي سالب 5 مايكرو كولوم. دلوقتي أنا عندي شحنتين، واحدة موجبة وواحدة سالبة، تبقى القوة اللي بينهم قوة تجاذب attraction force. بعد كده بيقول لي calculate the distance between the two charges. عايز المسافة بين الشحنتين، يبقى عايز الجزء ده. المسافة بين الشحنات بنرمز لها بالرمز R، يبقى R دي هي المجهولة عندي اللي أنا عايزة أعينها. when the electrostatic force لما تكون القوة الإلكتروستاتيكية اللي بينهم اللي هي قوة التجاذب، الإف عندي بتساوي
4 نيوتن. دلوقتي هو عايز يحسب قيمة الار. من قانون كولوم كانت الاف بتساوي كي Q1 مضروبة في Q2 على الار تربيع. دلوقتي هو عايز الار لوحدها في طرف، يبقى ار تربيع هتساوي كي Q1 مضروبة في Q2 على الاف. طب احنا عايزين الار لوحدها، يبقى هناخد جذر الطرفين، يبقى الار هتساوي جذر الكي Q1 مضروبة في Q2 مقسومة على الاف. نعوض، يبقى الار هتساوي جذر الكي عندي دي قيمة ثابتة اللي هي 9 و10 أس 9. طيب قيمة الشحنة الأولانية عندي بكام؟ ب2 مايكرو كولوم. يبقى 2 عايزين نحول المايكرو ده، يبقى نضرب في 10 أس سالب 6. طيب الشحنة التانية عندي بسالب 5 مايكرو كولوم. احنا مش هنحط الإشارة السالب، احنا عايزين نحط القيمة بتاعتها بكام؟ يبقى هتبقى بتساوي 5 و10 أس سالب 6 عشان نحول المايكرو كولوم للكولوم بس. وده كله هنقسمه على قيمة الفورس اللي هي عندي ب4. يبقى الار عندي هتبقى بتساوي 15 من 100 متر. السؤال رقم 3 بيقول لي عندي 2 equally charged بيسبول. عندي كورتين بيسبول متساويتين في الشحنات. الكورتين دول هسميها Q1 وQ2 اللي هي الشحنات الخاصة بيهم. ار 3 سم apart in air. المسافة اللي بتفصل بينهم في الهواء 3 سم، يبقى يقصد بيها هنا إن الار بتساوي 3 سم. وهو قال لي في بداية المسألة إن الشحنات متساوية، يعني Q1 هتبقى بتساوي Q2. هنرمز لها بالرمز إن الاتنين بيساوي Q بس. and reveal each other. بما أن الشحنات متساوية والإشارات بتاعتهم واحدة، فبالتالي هيحصل بينهم قوة تنافر. with force القوة التنافر اللي بتحصل بينهم دول بتساوي 4 و10 أس سالب 5 نيوتن. use the charge on each ball. عايز يحسب الشحنة على كل كرة منهم. طيب هيحسب الشحنة دي عن طريق قانون كولوم. كانت الاف القوة بتساوي كي Q1 Q2 على الار تربيع. بما ان انا عندي Q1 بتساوي Q2، يبقى احنا هنعمل ان الاف بتساوي كي Q تربيع على الار تربيع. احنا عايزين نحسب الكيو، هنجيبها لوحدها في طرف، يبقى الكيو تربيع هتبقى بتساوي اف القوة مضروبة في الار تربيع اللي هو مربع المسافة ومقسومة على الكي. يبقى الكيو بس هناخد الجذر للطرفين، يبقى الكيو هتساوي الاف مضروبة في الار تربيع ومقسومة على الكي. نيجي نعوض في القانون، يبقى الكيو الشحنة للكرة الواحدة هتبقى بتساوي جذر الاف عندي بكام؟ ب4 مضروبة في 10 أس سالب 5. دي قيمة الاف. بعد كده الاف دي مضروبة في الار تربيع. المسافة عندي بالسنتيمتر، عايزين نحولها للمتر، يبقى هتبقى مضروبة عندي ب3 في 10 أس سالب 2. دي عشان أحول السنتي للمتر، وبعد كده هنربح عشان أنا عندي هنا الار تربيع. ده كله هيبقى مقسوم على قيمة الكي. الكي دي عندي ثابت في كل المسائل اللي هي بتساوي 9 و10 أس 9. يبقى الكيو اللي هي المجهول قيمة الشحنة لكل كرة هتبقى بتساوي 2 في 10
أس سالب 9 والشحنة بتتقاس بوحدة الكولوم. السؤال رقم 4 بيقول choose the correct answer، اختار الإجابة الصحيحة. رقم A بيقول لي force between two bodies، القوة اللي بتأثر بين جسمين having charges، الشحنات بتاعتهم Q1 بتساوي 500 مايكرو كولوم والشحنة التانية بتساوي 100 مايكرو كولوم separated by distance، المسافة اللي بتفصل بين الشحنتين دول اللي هي الR in air. عايز يحسب قيمة القوة دي. احنا قلنا القانون بتاع القوة F بتساوي K Q1 مضروبة في Q2 على الR تربيع. نعوض ال K قلنا هي قيمة ثابتة اللي هي 9 و10 أس 9 دي مضروبة في Q1 اللي هي 500. عايزين نحول المايكرو كولوم للكولوم، يبقى هنضرب ال 500 دي في 10 أس سالب 6. دي كده قيمة الشحنة الأولانية. طيب مضروبة بقيمة الشحنة التانية، الشحنة التانية عندي بكام؟ ب100 مايكرو كولوم، يبقى 100 برضه عايزين نحولها من مايكرو كولوم لكولوم بس، يبقى هنضرب القيمة دي في 10 أس سالب 6. ده مقسوم على مربع المسافة، المسافة عندي بنص متر، يبقى المربع بتاعها نص الكل تربيع. قيمة الإف عندي هتطلع ب 1800 نيوتن. السؤال رقم دي بيقول لي بنقول ثرو فورس، القوة المستخدمة في قانون كولوم اوف اتراكشن اند ريبالشن، التجاذب او التنافر بين شحنتين. القوة دي قلنا ان الاف بتتناسب طردي مع حاصل ضرب الشحنتين اللي هي Q1 في Q2 وبتتناسب عكسي مع مربع المسافة بينهم. نيجي نشوف الاختيارات. بيقول لي أول اختيار inversely proportional to charge، يعني بتتناسب عكسي مع الشحنات، ده غلط، هي بتتناسب طردي مع الشحنات. طيب رقم 2 بتقول لي directly proportional to the product of charges، اللي هي بتتناسب بشكل مباشر مع حاصل ضرب الشحنتين، دي طبعا صح. طيب السؤال الإجابة رقم 3 بيقول لي directly proportional to the square of distance between them، ان هي بتتناسب بشكل مباشر مع مربع المسافة بينهم. لا هي غلط، هي بتتناسب بشكل عكسي مع مربع المسافة بينهم، يبقى دي برضه غلط. رقم 4 بتقول inversely proportional بتتناسب عكسيا مع المسافة، ده طبعا غلط، هي بتتناسب عكسي مع مربع المسافة، يبقى الإجابة الصحيحة هي رقم